الرحمن الرحيم اللهم يا حلال المشكلات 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مجيب الدعوات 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رافع الدرجات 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مفتح الأبواب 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مسبب الأسباب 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا شافي الأمراض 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا غياث المستغيثين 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا ذا الجلال والإكرام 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا أرحم الراحمين يا